اسمح لي، j'espère قصدك. اسمع فرحات، انني نقول لك لو كان يزيد التلفزيون يحبس لي اليوم في الليل، على بالك واش ندير لك؟ والله يو راس عمري غير رجعك سينما في الحومه، والله مانيش انا. استنى هكا، خليت البصله. Je vais tout changer dans ce quartier. واش حندير لك انا حنونه؟ شوفي حل عمرك، انا جاي تشتكي لي شعرك مفريزي، واش حندير؟ شوف الطبيب، شوف الطبيب. يا يا اختي لاصق في جرتي، انا نسي يقول عياشي يوسخ يجي يخدم لي تريسيتي، داير لي حاله حتى واحد. راضية. نعم. شحال جاك تريسيتي؟ ما تفكرينيش، 80,000 يا خالتي ضاويه، اليوم يدير لي حاله. 80. انا جاتني 250,000. يا ولدي خلينا يرحم والديك، انا عندي لامبه ونقيد نشفق، هاو نشفق عليها. كيف هذا تجيني انا دوك 200,000؟ اللي راهم حاسبيني انا دايرة بيتزيريا في داري، انا ما فهمتش. ايوا اختي الحاج واش صرالك؟ ربي راس باهية غير تخلصيها وردية، وليدك يكسر لي الفيترينة. شكون باهية؟ خالتي ضوية شكون باهية؟ اي مرتو، يحلف براس مرتو المرحومة مسكينة ماتت. ثاني مات على البلاد. اسمعي يا لا وردية، اول بنتك هو اللي دارها، والله شفته بعيني سبحان الله، حاجة ما يسمعش بصح والله غير يشوف نداك يطيح مع الصباح. شويت لهم شوية les steaks وشيت لهم شوية تفاح، ما حبيتش نكثر. سخفتيني يا ريما، ممكن تبعتي لي شوية؟ ايه باقي السر، على بالك انا باش جاني تريسيتي 200,000، والله يا اليوم غير كوبالي l'appétit. انا جاني 300,000 و normal. ايه normal تيا. ايه واقيلا ما عندكمش باش تخلصوا. لا لا حاشاك حبيبتي، مستورة والحمد لله، لا ما عنديش باه نخلص. يا فرحات، راك هنا فرحات. خالتي الضويه ما تعيطيليش، ما رانيش مليح. ليه؟ راني مشوكي مبلوكي، مولودي خسرت 0 اليوم. يا بنتي قال لك يا بني قال لك خيرها في غيرها، واش بيك انت هذا؟ نعطيك سلك l'électricité، شوف الصرف حكمه. علاش ما قلتيليش الصباح خالتي الضاويه؟ هذا وين وليت من تما. نسيت. هذاك سليمة تاني راهي تما خلطتها générale على جال 1,200,000 تاع تريسيتي. خلي بزاف عليها اللي ما بانتش. يعني هي تاني les séchoirs les casses بزاف عليها تاني تريسيتي. ايه عندها matériel صح. ايه بصح 1,200,000 تاني بزاف اختي، c'est trop. ماما واش مع سلحفاة تاع الفرنسي؟ نسيتها. نسيتيها؟ إيه. شفاي pourtant قلتها لك، واسمها la torture. الله اكبر الله اكبر على ريما، فكرتيني في الاستعمار يا حبيبتي. والله العظيم يا ريما راكي راكي تقولي la torture العذاب، راكي تعذبي في الفرنسي. انا المرحوم الله يرحمه اللي مات على البلاد كان يقول لي يا الضاويه فرنسا كانت تدير لنا la torture او عذاب. ماما ريان كلالي كامل في القليل سقيتي هنا. الله يسترك يا ليل يا بنيتي. ريما ايوا عندي ربطه تاع السلق نعطيها لك، طيبيها لها اي تفسد برك، وهذاك الستيك والتفاح وهذاك خليها لهم العشاء، على بالك التبذيره ماهيش مليحة بنت، والله ما هو مليح. اليوم ناكلها والله ناكلها اليوم ناكلها. ليليا فرحات يا فرحات. واش سليمة؟ اطلع دوكا خويا الله يسجيك، اطلع دوكا نحبك تبوشي لي كامل تقابلي تخرج منهم تريسيتي. كي روح لي ال choc تاع الخسارة تاع مولوديا. انا قلت لك دوكا. فرحاتة اسمع. شايني. يطلع اطلع، عباك درت فيها واحد البربوشه بالخليع ما ياكلها غير الحبيب. الخليع حافظ خالتي ضويه ما تقوليليش هذاك اللي نشروه كيما الحوايج هذاك. بدلي لي الموني يرحم باباك. حاشاك نبدلو على جالك انت. لا خليع باش تروح لك الخلعة. خلعه تاع مولوديه. من بعد انا وعيط لي بابا باش نروح نجيب يما من la piscine. عطيا فهميني كيفاش نتوما جاتكم تريسيتي 80,000 علما انه عندكم climatiseur ما يمشيش، عندكم micro-ondes ديكور، وسمعت من مصدر موثوق باللي راجلك شرا four وراه يطيب في البسبوسه ويسربي القهاوي، وانا جاتني 1,200,000 تريسيتي من ال poteau في البسبوسه. انا هذه ما سمعتهاش تاع البسبوسه جديدة. نقول انا يديرها تخيبي، هذا ما يديرهاش بودينار، وراس المرحوم اللي مات على البلاد غير يديرها. الله يرحمه يطيب البسبوسه، واش دخلكم؟ normal راه حاب يطيب سلابيه، كش واحد على بالو بها انايا. شغلو. انا نخمم منين راحت، منين جات هذه 1,200,000؟ سبحان الله. يا لو كان يسمع بيك خوك يكسر على راسك كامل هذاك ال matériel. سليمة وشوفي انا جاب لي ربي العبد ها يجيرني، جاب لي ربي ما راهمش يسرقوا في l'électricité من ال poteau، وراس المرحوم غير راهم يسرقوا فيه من دارك. شكون؟ خمي. راكو طيبوا البسبوسه على ظهري. ايه واش من بسبوسه؟ واش من البسبوسه؟ ايه 50 50 50 50 عواش. Électricité شكون؟ واش من électricité؟ اللي سرقتوها. واش سرقنا؟ سرقتوني ليا. شكون انتي؟ ريما، يا ريما، يا العنتري، تي حبيت نسقسيك، تي ربي هذه وين راحت؟ دوك قريب ساعتين ما شفتهاش. ايه مسكينه زعفانه خالتي الضاويه وحلفت ما تزيدش تخرج على جا راجلها تفو عليه ما يحشمش، وزادوا كامل الجوارين راهم contre عليها والله غير حرام. لا ماش contre عليها، باش contre هي، انا هي خاطيتني يا بنتي هاو ربي، بصح هو ما نحبوش ونقولها له في وجهه. لا اله الا الله. لك الحق. انا ما نحب حتى واحد، surtout اللي سرق لي l'électricité. راهي 1,200,000 نقيس 50 راسي يا مرا. سراق l'électricité الفرعون ما تحشمش. والله العظيم انا قلت بالك رانا غير ظالمينهم في الباطل، لو كان عيطوا سونلغاز يجوا يفيريفيو les compteurs هكا نتهناو. ماناش ظالمينهم، لا نظلموه، وسونلغاز هي هنا واسمو فرحتهم معاهم من الصباح هما يفيريفيو. شايني هاي واش فرحات؟ Ça va، هذا وين كنت مع سونلغاز. واش قالوا؟ قالوا لي كلشي تمام، كلشي راه في بلاصتو. ايه حتى بنت راك في التمام. شفتي ما كاين والو، قلت لكم. هو كاين فرحات. لا صح، هي كاينه حاجة. هي لقاو 3 خيوط خارجين من دار راضية. يا شومي 3 خيوطه. 3 خيوط وهذوك ماشي مبروشين في حتى compteur. كل دار يسرق لنا، كل شهر يسرق الوحدة. اما 3 خيوط، ايوا انا الشهر اللي فات جاتني 700. وحنا اللي قبلو جاتنا 900. ويكيتي ما راهو داير فينا. شتي واش راهو داير؟ ويكيتي حسبي الله ونعم الوكيل. السراقه. ايه حسبي الله ونعم الوكيل. شايني اسمع اسمع، واش درت فيها؟ شتي الخيط تاعك اللي كان خارج من عندك قطعته ورجعته 3 خيوط خارجين من عند الراضيه. ايه استعرف بك. شوف والله يا العشية ندير لك فيها وحده بسبوسه. اسمعي خالتي ضويه، اسمعي بيني وبينك تدخلي حتى واحد فرحان معاه سر ومات. ايه ربي يعطيك العقل ان شاء الله.